سلام. تعالوا نتكلم عن الشخير من جانب طبي. الشخير ايش سببه؟ سببه في اللهة او حبة العنب. هذه تخرج من الحنكة العلوية الرخو، هي نسيج طلائي رطبة مرة قريبة من الحنجرة. ايش فائدتها؟ تساعد على خلق الاصوات. الحلق يخرج منه كم حروف؟ 6: الهمز والهاء، العين والغين، الحاء والخاء. ايضا تساعد على خروج الاحرف الساكنة في اللغة الألمانية، الفرنسية، العربية، الكردية. أيضا بتساعد على التقيؤ أثناء التسمم. السبب يكون وراثي، مثلا وراثة الهيكل العظمي للجمجمة، للأنف، للحلق. سبب الشخير مثلا التقدم في السن. كبار السن يكون الأنسجة والعضلات الحلق معناتها تكون رطبة، إذا اللهة هذه تطول فيزداد طولها من 2 إلى 3 سنتي. الجراح يقص منها، يضطر. وأثناء الجراحة هم ينتبهوا للعصب الحنجري السفلي، لارنجيوس انفيريور. إذا أصيب هذا العصب خلص يكون الصوت فيه بحة أو منخفض جدا. أيضا التدخين وشرب الكحول يعمل على تهيج واتساع الأنسجة في الحلق. النوم على الظهر أو على وسادة مرتفعة، الأنسجة والعضلات تضغط على مجال التنفس، يكون المجال ضيق جدا، يخرج الهواء إلى عند اللهة تهتز. أيضا السمنة معناته في دهون تضغط على الأنسجة والعضلات على مجال التنفس، خلاص أكيد في شخير. الاحتقان مثلا، لو في طفل بيشخر أثناء النوم معناته عنده احتقان. إهمال التهاب اللوزتين مثلا كذا. لما نتكلم على موضوع الشخير ما نتكلم من جانب مثلا اجتماعي فقط، إنه مثلا يسبب مضايقة وضغوط نفسية للشريك الحياة، للزوجة مثلا، يتأذى منك أصدقائك اللي عايشين معك. أتكلم من جانب طبي. معناته الشخير ما فيش أكسجين للجسم يوصل بشكل كامل. أنت بتنام مثلا 6 7 8 ساعات ما يوصل الأكسجين للجسم، لأنسجة الجسم بشكل كامل، إذا معناته ارتفاع ضغط الدم. شوفوا الذي يشخر لما يقوم من النوم حتى لو ينام 10 ساعات يقوم معصب كذا ما يطيق أحد، لأن الجسم ما تغذى، الأعصاب ما ارتاحت بشكل كامل، ما فيش أكسجين. العملية داخل الجسم كلها معتمدة على الأكسجين، إذا ما فيش أكسجين معناته ارتفاع نسبة السكر في الدم. ما فيش أكسجين بشكل دائم والإنسان بيشخر لسنوات وما يعالج نفسه، معناته معرض أنت للجلطات، معرض مثلا للذبحات الصدرية في الأسواق، في البازارات، وفي زحمة. تروح بعد ساعة ساعتين ومضيق. ليش؟ أول شيء للإزعاج، ذبذبات على الرأس تسبب الصداع، وكمان الشخير بيسبب الصداع، معناته الذبذبات توصل للرأس لمدة 8-10 ساعات بيسبب الصداع الدائم. مثلا نشوف في القاعات الدراسية مثلا عندنا، إذا في قاعة مغلقة والمدرس بيشرح المحاضرة 2-3 ساعات، بس نص ساعة وشعور بضيق وما أريد أتحمل الدرس، خلاص ما أتحمل أي شيء، أريد أخرج. حتى البعض يترك الدرس ويخرج مباشرة. ليش؟ ما فيش أكسجين، الجسم ما بيتغذى. الشخير هذا أضراره كثير. مثلا يقلل من مفعولية العلاج. مثلا رحت تعالجت للمعدة أو للبطن، أخذت العلاج لمدة 2 أسبوع، أنت قاعد تستخدم العلاج، بعد 2 أسبوع المرض ما زال موجود، يعني ما فيش تطور، ما فيش تعافي. تروح لعند الدكتور تقول له إيش القصة، استخدم العلاج 2 أسبوع ما في فائدة، فيقول لك كيف تنام؟ يسألك عن الروتين اليومي، مثلا هل في شخير، ما في شخير أثناء النوم،